المهم على انني الحمد لله هذه القضية ديال الغرور ما عمرها لبساتني وما عمرها غادا تلبسناتني. راجل متواضع كنركب في الطوبيس، ما كنسوق، ما عندي طوموبيل ما والو، ديما غادي في الزنقه، الناس كلها كتحبني وكتعنقني وكتبوسني وكتصور معايا، وهذا فضل الله سبحانه وتعالى. هذا الشيء اللي كاين. اللهم امين يا الله. الله يودي. شكون؟ شوفي، انا بالنسبة لي شتي هذيك الشائعات راه كتخلق لك واحد ال buzz عاوتاني، غير هو سيف ذو حدين. هو بالنسبة للعائله ما كيعجبهمش شحال، ولكن بالنسبة للناس كاين حتى اللي ما كيعرفك كيقول سي الجمل شحال من واحد كيعيط يقول لك بصح متي، كيهضر معاك وتيقول لك بصح متي. انا شحال من مرة داروها لي، ما لا لا ما انا بالنسبة لي العائلة اللي ما كيعجبهم حالها، انا بالنسبة لي عاديه، لان الاعمار بيد الله. كل شي بنادم يقولوا راه مات وغنموت، راه شحال من خطره قالوا.